من نعم الله التي لا تعد ولا تحصى علينا الله تعالى بيزغي بولغون تشكسيز بيز سناب بيتبغون نعماتنا جاكشلقتنا أن الله سبحانه وتعالى اختارنا بأن نكون أتباعا لهذا النبي عليه الصلاة والسلام هل بيزدي وشول الله تعالى وشول پيغمبر وزن أردنا هيرتشيغن دردن قلوب بيزدي تنب قويغن دوغا فلابد أن نفتخر والله بأننا أتباع لهذا النبي صلى الله عليه وسلم. جنا الله خان بسوس استرد وصل نرسم منه. بس بايعن بارس الله صلى الله عليه وسلم. يرتب ترجع نسمنه. بس دين سخطان في مقتنع سكرك. يعني ما تطاط رأسك هكذا ارفع رأسك. سن ويا لب باشن جرجة سلوا. جوك تذكر س باشن لأن بعض الناس مثلاً يكون عنده لحية طويلة مثلاً. مثال غير أدم داردن سكال وزن بلوت. يقصها. أنا قص خرت بصلاة. أو يعني إذا كان في مطار أو في زواج أو شيء يخ في اللحية.